انا خاطر احنا تحضيرات العيد راه ما تبداش من ليلة العيد، ولا نبداو كما نقولوا احنا في اول ذو الحجه. من اول ذو الحجة اول حاجة نعملوها ساعة ما عادش لا نقصوا شعوراتنا ولا نقصوا ضوافرنا. سامحني، هذه انا سمعتها برشا مرات. مالا كيفاه معناتها، كيفاش واحد معناتها يبداو ظوافره طويلة وهو يمشي يقص، معناتها يذبح ويعمل؟ سنة نبوية راهي هي وصحيحه. خاطر علاش؟ خاطر كي باش نجيو نسلخوا احنا العلوش مستحقين الظفر، خاطر فما ناس professionnels علوش كامل يسلخوا بظفره. بربي؟ فهمتني؟ يسلخوا بظفره، وهي سنة نبويه، معناتها يقول لك من نهار اول نهار ذو الحجة ما عادش لا تقص شعرك. لا شعرك لا ظوافرك. لا ظوافرك. هذا خاص بالرجال برك. اي، بالرجال برك. هكا هو. اذا المراة تحب تسلخ تنجم تشارك، تنجم. فما نساء تسلخ وتذبح. اي، موجود موجود، وفينا فيها صنعه، خاطر هي انا ريت برشا نساء يسلخوا تلقاها خير من الراجل، خاطر الراجل يسلخ ما عندوش وسع بال، المراة تلقاها تبدا تفن هكا، تتبع فيها بالطرف بالطرف، تبعيني مش وتبدا تخمم عليه من بعد باش يستنى فيها في الدواره وفي الجلد هذاك، donc تعرف كيفاش تسلخ بفيانه باش بعد كي تجي تنظف ولا كي تجي تعمل اي حاجة، ولا حتى كان باش تستعملوا ذاك تقرطش الجلد ولا حتى تغسله وتخليه زينه، يبدا حاضر، اموره واضحه. اموره واضحه. finition نتاعو مريقله. صح. ما شاء الله على بعد ندخل في الرسميات، هو الاكثرية ساعة اول حاجة نخموا في العلوش باش نمشيو للرحبه، وما نمشيوش مرة برك، مرة واثنين وثلاثه، من نقلبوا السلعة ومن نقلبوا الاسواق، فهمتني؟ وتلقى الماشيين جايين حتى نلقاو العلوش. العلوش بالنسبة للتوانسه كل واحد غرام، واحد يحبه عربي باللي كبير، واحد يحبه غربي ما يحبش فيه ليه جمله، واحد يحبه شركي، لا هو هكا لا هو هكا. انا مثلا نحبه مزيان، ليه هذا ولا اي يقول لك علوش نحبه مزيان. كيفاش مزيان؟ مزيان il est beau، مزيان بالحق. تو كي مثلا فما واحد وجهه ابيض، واحد يقول لك لا ما نشريش، فما يقول لك ما تدخلوش لداري، انا نحبه مزيان. خديتش العليلش روحت به للدار، اول حاجة باش نعملوا له واحدة ناكلوه السكر باش يستانسوا بيه ونستانسوا بيه، فهمتني؟ واذا فما الصغيرات في الدار، فما احنا كبرنا فما صغيرات في الدار، نقربتوه نزينوه، فهمتني؟ اكل العملية هذيك الكل واحنا فرحانين به مده التحضير للعيد، لليلة يوم الاضحى المبارك، فهمتني؟ الى ان نصل الى يوم عيد الاضحى. عيد الاضحى كما نقولوا من اليوم بدينا بالصيام، فهمتني؟ والقضيات نتاعو، القضيات معناتها نقولوا احنا عندنا زوز انواع نتاع قضيات، يا نقضيو الخضرة كما نقولوا احنا السلق، موجبات العصبان كما الكانون، الفحم، السكيك. شوايه جديده. شوايه جديده. علاش؟ السكيك. السكيك هذاك الكل. نشريو قرضه جديده. تحضيرات. والله فما ناس تلقى ال matériel عندهم سنين ربيع، عندهم غادي يريق ما يتمسش. اي، هذاك ما يلزم ويمشي وينظف ويتعمل ويتسقل والقرضه تتسقل، وكان فما نحاس ما قديناهوش في رمضان نكملوا توا نقصدروه باش نطيبوا فيه، surtout النحاسات الكبار اللي ما نستعملوهمش برشا في رمضان. كيف كيف ال série نتاع السكيكن والسواتر يمشي يتمضى. بالضبط. هك. هكيك. وبعد عاد نجيو لصباح العيد، وما ادراك ما صباح العيد. صباح العيد ساعة نزينوا، والرسول صلى الله عليه وسلم يقول خذوا زينتكم عند كل مسجد. نلبسوا الجبة والجو نتاعنا ونقصدوا ربي للجامع. تكبيرات. نبداو نكبروا، احنا نبداو نكبروا ونسبحوا ونهلوا. هكا من الصباح، من اللي نقوموا الصباح واحنا هكاك الله اكبر الله اكبر الله اكبر وسبحان الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله، واحنا ماشيين هكاك. فما احنا عندنا في تونس عندنا الخرجة العيد متمسكين بها والحمد لله منذ سنين، هي عادة قديمة انه نمشيو لدار المفتي، دار الامام الجامع، نمشيو لدارو، نمشي قبل كل شيء. تو مثلا في عيد الصغير يقول لك لازمتك الحاجة قبل ما تمشي للجامع. في العيد الكبير يقول لك لا ما تاكل شيء، عليه مش اول حاجة تاكل هي اللحم، فهمتني؟ اكيد عادتي انا كل شيء، عادتنا كل عاد. قلت لك نمشيو للامام الجامع، نمشيو لدارو ونخرجوه بالهلال والتكبير والتسبيح هذيك اللي تشرف فيها من دارو حتى كشي المنبر، حتى كشي الجامع، حتى كشي المحراب نتاع الجامع، نتاع الجامع مش direct المحراب. شو معناتها؟ وفما ناس اخرين مثلا يستقبلوه عن مكان بعيد شوي. نعطيك مثال، احنا في تونس الحاضرة جامع الزيتون المعمور نمشي لدار سيدي هشام بن محمود مفتي ديار تونس اللي هو امام الجامع الاعظم. في صاحب الطابع، جامع صاحب الطابع، يتلموا الناس الكل في باب الخضراء ويجيو بالامام من غاديكا، خاطر يعرضوا الامام من غاديكا ويجيبوه حتى يكشي المحراب نتاع الجامع. يجي الامام كي العروس. بالضبط، عروس بالحق، هو عرس ما شاء الله. بعدها هي نصليو كل ركعتين كما نقولوا احنا نتاع العيد. الاولى 7 تكبيرات، الثانية 6 تكبيرات. كملناش صلاة العيد يطلع يخطب لنا في المنبر، كمل الخطبة نتاعو والدعاء. من الحاجات المهمة وبعد ساعات يتساهوا عليها ايام الجوامع انهم يلزم يقولوا لنا وقتاش باش يذبحوا. الخاتم ما عندنا حق باش نذبحوا احنا عامة المصلين الا بعد ما يذبح الامام. هذه مؤكد فيها، فهمتني؟ علاش بعد ساعات نقول لهم الامام يسهى، هو يلزم دوب ما يكمل الخطبة يقول راني مش نذبح مثلا الساعة 7، انا 7 ودرجة نذبح. فهمت؟ باش نكونوا متناغمين مع امام الجامع نتاعنا، نعيدوا على بعضنا في الجامع، وبعد نشدوا ثنيه نرجعوا. اما شد بالك راهو الثنية اللي جينا منها ما نرجعش منها، نرجع بلاصة اخرى. لتشهدوا علينا الملائكة ان ذهبنا الى صلاة العيد ونعملوا فيه شيء. هذا كله راهو تواسل مسكين به، سواء عادة دينية ولا عادة. انا توا نسمع فيك وباهته للامانة، لن تفكر عزيزي الله يرحمه. ولا ممكن انا ما نتفكرش بالضبط، مش ممكن صغيرة ونصبح راقده ما خلطتش، ولا عمري اول مرة نسمع بالحكاية هذه. ليه هذه موجودة عند حتى الرسول صلى الله عليه وسلم قال عليها، معناتها هذه سنة نبوية. يقول لك الثنية اللي تمشي منها سنة العيد ما ترجعش منها. هذه نعرفها. حتى في بقية الصلوات يقول لك مش منين تمشي منين ترجع. اصلا انا نستباخت بها الفاز، حتى كي نخرج باش نخدم ولا ما نرجعش ساعات من نفس الطريق. لكن نحكي لك على كيفاش تمشي للامام وتخرجوه كي العروس وتوصلوه حتى للمحراب، هذا الكل ما عنديش فكرة عليه. معناتها يتم في تونس العاصمة ولا في بقية يعني الخرجه هذه موجودة، تلقاها في راس الجبل، تلقاها في راس الجبل، تلقاها في دار شعبان الفهري، تلقاها في الساحل، في برشا مدن تونسية تعمل الخرجه، فهمني؟ احتفالا بالعيد معناتها، وتحس اللي عنده قيمة. مش كيما فما بلايص اخرين مثلا قوم الصباح direct يمشي للجامع يصلي العيد ويروح. الخرجه عند تعمل بهرج كبير، تعمل بهرج كبير، طريقه للاحتفال، طريقه بعيد للفرحه. والرسول صلى الله عليه وسلم يحب الفرح ويحب الاعياد. ما شاء الله، احنا ديما عيدنا ما شاء الله ديما فيها بهجة وفيها فيها فيها نقولوا قدسية وروحانيات قوية برشا، وخاصة ديما نقول العيد الاضحى المبارك راهو عظيم برشا، خاصة نحن نشوف من اللي واحد واحنا ديما ندخلوا نحطوا تو القنوات نتاع مكة والمدينة ونسمعوا في التكبير ونسمعوا في لا اله الا الله رسول الله، لبيك اللهم لبيك، وكل نعيشوها بالكديه، خاطر في الموقع حاجة قوية برشا. هو ربي يحلف فيها، والفجر وليل عشر، معناتها حلف بها، معناتها على ما هي قيمة ال10 ايام هذوما. بعد نواصلوا هكا هو كمان روحنا للدار ساعة، عندك حاجة ذيك باز عند التوانسة الكل، يقول لك ندخل للدار قبل ما نعمل حتى شيء قهوة العربي وفيها اختيار زهر، هذيك لازم تعرفها يعني باش واحد يفيق هكا هو، وتنصب الكانون ساعة باش نسخنوه نحضروه وننظفوا البلاصة اللي باش نذبحوا فيها العلوش، فهمتني؟ هكا هو. ومن احنا سيد الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك ماذا بك تعمل كل شيء وحدك، هلا غالب توا اللي ظروف يمشيو يكريوا ززار والززار يجي يذبح لهم، انا كي يذبح لي ززار ما نحسوش عيد. خاطر اذا ما مش حوسه. تعرف تذبح وحدك سي زينة؟ نذبح وحدي. ما حلاليش، ما يحلالي كان كي نذبح وحدي، فهمت ولا؟ كبرنا عليه وسمينا ونوينا شو معناتها نوينا؟ معناتها اللهم اني نويته معناتها تضحية لوجه الله باسمي انا وباسم العائلة نتاعي، فهمت ولا؟ ونتكي عليه ونذبحه ونفخناه وسلخناه وعلقناه وخرجنا منه كالدواره وكالكبده معناتها الريحة نتاع كل نقولوا احنا القلب والرواري وكالجو هذاك الكل. وعندنا زاد ناخذ المرارة شنو نعملوا بها؟ نطيشوها على الحيط. لا هذيك نرطوها ونعقدوها ونحطوها ونعلقوها في الشريطه. وكانها كبيرة يقول عام فول، وكان صغيرة يقولوا هكاك برا نعلقوها في الشريطه. ونقول لك حاجه، تاكد من حاجة في التوانسه، تلقاها المرارة هذيك العام الجاي تلقاها اللي نشيح محطوطة غادي. اي علاش قلت لك نطيشوها على الحيط؟ لا، فما الاخرى الطويلة هذيك على الحيط، ما يتبدا يدور يضربها الفوق. ايه، المرارة نتذكر يطيشها، مش طيشها، المرارة تتربط وتتعلق في الشريطه. تتعقد ولا لا؟ أيوة. اما يحطها يخليها لين تولي بالحق شيحة حتى للعام اللي بعده، فهمتوا؟ تقعد ديما خضرة كيكا مستحفظة على لون. فما زوز انواع من التوانسه، كل واحد كيفاش كيفه. فما اللي يقص ويشوي وياكل، فما اللي يقول لك يحجوا به. هو شوف، الناس كل تقص partie باش تشوي، الناس كل sans exception، لكن فاست انه نحجوه تختلف بين الصيف وبين الشتاء. ما هو تبدا الدنيا سخونة برشا، سخونة برشا، ما تنجمش تخليه برشا البر. كيما وقت اللي يبدا مثلا طقس بارد، نتذكر ماماتي تخليه ليلة كاملة، يقولوا يتشمع. هذيك هي هذيك الصحيحه. علاش يتشمع؟ كي يتشمع يصير قصانه، كي تشمع يصير قصانه. انت كي تشد تبدا تريت تبدا، اما كي تشمع تخليك الليلة هذيك وبالغدوه تقصه. كي تقص السكينة تمشي مع اللحم direct ومع العظم. معناتها علاش شمعوه؟ باش ينجموا يصير قصانه. هذيك على هذيك علاش. وبعد نمشيو عاد الامور الاخرى، تحضير المشوي. احنا توا سيزين غدوه par exemple الطقس نجموا نشمعوا نبيتوه ولا نقصوه في نهار؟ لا لا، مازال لا لا، الطقس باهي، لا الطقس باهي، لا هو بارد لا سخون. 26 27. اي لا لا باهي، لا لا، يعدي روحه، يعدي روحه. نحطوه في بلاصة فيها courant d'air. لا لا، يشد روحه، يشد روحه ببقعه باردة. يشد روحه. لا، يشد روحه من الغدويكه نغوموا تنزل عليه الساتو. يعني تنصح الناس اللي يتفرج فينا توا انهم يشمعوا؟ يشمعوا باش يصير قصانو. باش يصير قصانو. وحتى هاكم نجم يقص يصير قصانو اصلا، حتى تروف تجي مستوية ومريقله. خاطر كي يبدا مازال سخون تحس في الشيء طاير والعظم طاير واللحم طاير، تبدا كل كوجينه وعظمه غادي، هاي لحمه من غادي، خاطر يبدا طري، حتى الالياف والغدد اللي فيه تحسها تتحرك ساعات. بالحق صحيح. بالحق والله تخوف تعمل هكا. لا، هذاك الهوية مازال فيه يدور. يخوفني. لا لا، لاباس، تخاف لا نقز عليكم بخصوص trop، لاباس. هاكا عندنا عاد نرجعوا، عندنا مش نشوشتوا الراس والكرعين. هاكا الوليدات في الحوم كل واحد عامل حلبة، بربي ماذا بينا، بربي الوليدات اللي معناتها نوجهوا لهم تحية بارك الله فيهم. اما يا خويا نظف نظف، النظافة. نظف، وزاد كي تكمل طفي النار، مش يخليها شيء على هم يطفيوها، ما يخليوا كل شيء كيك، كل شيء كيك. نظف، ما تخليش الدنيا مسخه، فهمتي؟ وديما احنا مازلنا في النهار هذاك الحاجة اللي نحبها برشا انه الزقديده. الزقديده تاع الصغيرات، تاع الصغيرات نفرشوا لهم الجلد نتاع مناوي. ما جلد تاع سليم زين، جلد تاع مناوي. جلد اذا هكا في الصيف نحطوه على الصوف نتاعو، واذا في الشتاء نحطوه على البلاصة الشيحه نتاعو. يقعدوا كالصغيرات، خاصة الام يا خويا محلاه الام تفرش لهم وتجيب لهم المقفول والطنجره والجميلة والكانون الصغير، وتعطيه قصر الحيمات صغار وتقول لهم كيفاش يطيبوا، هما يطيبوه وحليها ويبداو فرحانين. وتوا وليت حتى من القلايه هكا تتبيع فيه، حتى من القلايه تعمل فريت وبرشا فزيت، معناتها مش كان ال plat principal، حتى من السلاطه تتقص والفريت يتقلي في قلايه صغيرة تقتل بالضحك. انا ولدي شيخين عليه ونصوروا فيهم. لا، وهذيك تغرس العادة هذيك يحبوها ياسر، الزقديده هذيا الصغار يبداو يستناو فيها بتقدرش باش يتحملوا مسؤولية ويطيبوا، راهو مش لعب. يبداو ويتلموا. والحاجة باهيه في الاخرى انه فما عائلات يتلموا برشا، ثلاثة أربع عائلات يدفعوا بعضهم، العائلات كل مع بعضها وتبدا حوسه ما شاء الله، فهمتي؟ فما عائلات مش كيما تو مثلا فما ناس متغربين ولا بعاد، تلقى العلوشه في الرابع طاق يهبطوا صحيح يطلعوا مقصوص لبرا حاجة. هي شو تعرف سيزي، انا نقول لك حاجة. انا جربتها وعشتها في حياتي ونعرفها ونحقها بالكدا بالكدا. مش مشكل وين انت موجود ولا في اي بقعة من بقاع الارض، وارض ربي واسعة. ديما هوني الفايدة في الام. صحيح. الام. هي اللي تخمم وهي اللي تعمل وهي اللي تتلهي بالتفاصيل. حتى مثلا توا كي نقولوا مواطنينا في الخارج، توا ولا البرة كل شيء متوفر عندهم، مع حوانت نتاع حلال وعندهم حوانت نتاع اللي يبيعوا مثلا حتى les produits تونسي. يعني OK، بعيدة على داركم، بعيدة على أمك، ربي يرد غربتك ويرجعك سالمة غانمة أنت والصغيرات، أما مش مشكل نتحمل أنا قدام فرحة صغاري، ميسالش حتى كان أنا وبنتي وحدنا ولا أنا في الغربة وحدي، نعمل الأجواء الكل. توا ولا وكيكا راه أجواء رمضان on dirait، يقول لك انا في رمضان يهزوا البخور حتى من كل مبخره، يهزوا حتى من سرابس الفخار. تلقاه اللي عندها غادي في العالم اكثر من اللي عندي انا في داري، يعني في تونس. هذاك شوق البلاد. شوق البلاد وريحه البلاد. وتوا مثلا زقديده وكل شيء ما فيها بيس، حتى كان ولدك يقرا غادي ويعيش غادي ونجم يكون فما اللي ما يتكلمش بالعربي اصلا، نعلمه ميسالش، نحط نقول له بابا اليوم راهو فما زقديده، راهو الزقديده كذا وكذا، ونشري له الماعون ان شاء الله، حتى نجيب معوني انا صغير كان ما لقيتش، ونشعل كوينا ونعلمه ونعمل الجو متاعي ونبخر ونفرح. هو العيد فرحة. المهم في هذا الكل صحة البدن ورضاية ربي علينا والوالدين. يا ربي رضينا على والدينا، يا ربي علينا والدينا. امين. عاد نكملوا، عاد احنا نعمل من اهم الاشياء نرجعوا للاصل في الضحية. شنو هي؟ الاصل في الضحية يقول لك ربع ناكلوه وربع ندخروه وربع نصدقوه. الصدقة اهم شيء في الضحية، معناتها مش الفائدة نجم نشري العلوش اذا ما تاخذش الربع نتاعو وتصدقوا، راهو ما كانك ما عمل شيء، راهو زيد، ما راهو الضحية هي الصدقة، فهمتني؟ اخطا هذا ما تسميش عيد اضحى، برشا عباد يتبعوا ما على بالهمش. بما انه احنا في تونس نختلفوا ياسر على الشرق، اهم اختلاف انه ما نلوحوا شيء فيه، وهي عادة بربرية بحته حسب ما وصلتني معلومة. راهو الشيء في العلوش اللي نعملوا فيه بربري، معناتها من مزيغي موجود هوني. مثلا الدواره في الشرق يلوحوها. تو شفت مع مناول نتفرج في التلفزة في مصر الدواره كلها ملوحه، احنا ما نلوحوش الدواره ونعملوها عصبه، وفي وقت التغسل تلقاها كل لما هذيك مشيت تحك الدواره هذيك وامورها، المسار ينظفوهم مش يعملوهم مرقيس ويقلبوهم، ما يخليوا شيء. حتى تو كي تركز معايا التونسي ما يلوح شيء ما نعلوش شيء ما يتلوح، اما تو ولاو يلوح. علاش؟ خاطر ما عادش عندنا جهد. مثلا الجلد خدمة فيه كبيرة، راه كبيرة، هاك اللي يلزمك تحطه في الملح تبيته وبعد تتفقدوا بعد تنفذوه تعاود له ملح عنده un temps de jours يخليه في الملح. بعد يخرجوه ويشحطوه، يتغسل زاد بالطبيعة، يشحطوه بالمسامر ويضربوه بالجير كذا ويخليوه يشيح، وبعد يعاودوا يغسلوه، فهمتني، وينشروه، معناتها باش يخرج خدمة كبيرة، خدمة فيه كبيرة. العباد ما عادش عندها بس عبال تو عصر السرعة دي كل شيء، مش ما نخليو فيه حتى شيء العلوش اللي نكملوا كل، خاطر فما اللي نخبيوه احنا علاش نخبيوه خاصة راس العام، خاطر راس ما بين عيد الاضحى وراس العام مش برشا، فهمتني؟ في راس العام هذوك الكل باش نستعملوه. كان 30 نهار نجي نحكي لك على التحضيرات تاع راس العام، هما بعضهم راس العام الهجري ومعاه عاشوراء، كلها تحضيرات، لكن اللي ناخذه منه هو باش نطيبه في راس العام. خاطر اللي ناخذوه من اللي خبيوه العلوش القديد وكل déjà راس العام نعملوه كسي بالقديد، هو القديد تاع راس العام، فهمت؟ احنا ناس منظمين، هذه هي الاجواء نتاع العيد. وبعد فما ناس اخرين اما يخرجوا يحوسوا بولادهم العشية ولا يمشيوا يزوروا اقاربهم. فما زوز انواع زاد، قلت لك عندنا برشا انواع في تونس. فما اللي يتلموا عائلة كل يمشيوا للدار الكبير، معناتها الدار البو الكبير جد، ويتلموا غادي يذبحوا ويعملوا كل شيء. فما نوعية اخرى كل واحد يذبح في داره، وفي عقاب العشية يمشيوا يتلموا في دار البو الكبير ويعملوا كل شيء نتاعهم، كل القعدة نتاعهم بزيادة، وحتى العشية يعملوا غادي، وممكن حتى كل واحد يجيب حويجه معاه باش ينصبوا كل الطاولة نتاع العشية في الليل نتاع العيد. باش يطيبوا généralement العشية في العيد يطيبوا القلي في الفطور. في الفطور يعملوا مشوي، هذاك هو قلت لك في القصور، ولا فما حتى اللي يعملوا كسكسي، وفما اللي يعملوا بيزين، وفما اللي يعملوا جلبانه، وفما زيادة. اللي اوصل لي يعملوا كسكسي، وفما اللي يعمل عصبان نهارتها ويطيبوا نهارتها. كسكسي بالعصبان نهارتها. نهارتها يطيب. يعطيهم بالصحة. فما اللي يخليه هكاك، كل الناس كيفاش تحب الجو نتاعها. المنيو موجود طويل وهما يختاروا، فهمت ولا؟ هذه على ذكر الدواره اللي قلت توا، احنا في تونس ولينا نلوحوها. لا مش في تونس، تونس نلوحوش، نحكيك في الشرق يلوحوا. في الشرق. اما قلت لي توا فما شكون ولا يلوح؟ لا، يلوحوا في الجلد. في الجلد. اما الدواره ما تلوحش، يحبوا العصبان. توا في الشرق ولاو يعرفوا يعملوا العصبان. هذه تعلموا العصبان. تعلموا العصبان. اخواننا في الجزائر، المغرب العربي وليبيا bien sûr، وحتى في الشرق ريت برشا شرقيين قاعدين ينسجوا على منوال التوانسة، لانهم جاوا وكلاو معناتها العصبان وذاقوه، ولاو ما عادش يلوحوا معناتها، ولاو يعملوا العصبان هذاك من غير حتى عيد. اي بنين هو بنه عالمية كي يبدا معمول على قاعدة صحيحه. فما زاد طريقه، فما زوز انواع نتاع توانسة ديما نقول لك زوز، فما اللي يعملوا الدواره يعملوها كيك، وفما اللي يولدوها. اي يولدوها، فهمت؟ في الساحل يولدوها، فهمت؟ عملية صعيبة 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 على من قشرة واحدة يخرج ثلاثة قشرات باش يعمل بيهم العصبة. عايش قولك سي الزين. ايوه. اليوم شيف قيس pourtant غدوه عيد. ايه؟ انا ما ناكلش العلوش. ايه؟ هاكا باش يطيب لي، جايب لي دجاجه. هاي ما يصيرش. وقال لي باش نطيب لك بها اللي تحب عليه الكل. عندك في الدار شكون ما ياكلش العلوش؟ لا لا. في العائلة؟ لا لا جبنا. في العائلة فما. فما. مالا قول له يتفرج. باش ياخذ الدجاج او باش ما ترسلوش كيفي انا. كل عام في العيد نموت بالشر، خاطر ما نحضرش روحي، نحضر الدنيا الكل ونفرح بالناس الكل وننسى روحي انا اللي ما ناكلش اللحم. يجي نهار العيد نعيش على سلطة مشوية بالعظم. هاو قال الشيف باش والعصبان تاكلوا ما تاكلش زيت؟ لا ما ناكلوش في الديار الكل للامانة. تاكلوا، ما نحكيش على ديار، تاكلوا مش ديما معناتها. في العوام الاخرانيين وليت ما عادش ناكلوا، خاطر فما في الساحل في قصور السيف والبلايص هذوك كلها هذاك اللي في مخك انت، هذاك هو المعتمد عندي اللي هو من قصر هلال. مش الشبتيه، سميها الشبتيه وهي ما فيهاش شبتيه، اسمها الشبتيه. لا هو عصبان بالكرنب يتعمل، اللي انا تعلمته من زوجة بابا. الله يرحم بابا وربي يذكرها بالخير، محبوبة، اللي هي من قصر هلال. علمتني كيفاش نعمل العصبان بالدجاج. نفس كيما les ingrédients اللي باش نحطهم في العصبان، sauf انا فعوف نحط اللحم نحط الدجاج ونزيد نعملوا سكالوب ونزيدوا نعملوا عيش اللي نخلطوا. والله العظيم بنا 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 بنا. في قصر هلال، مش في قصر هلال، في قصور السيف اسم الشبتيه، كلها خضر ما فيها حتى طرف اللحم. اما كي تاكلها تخش عليك تاكل في العصبان. ذقتها ما عنديش برشا، بنينه برشا. اما انا نحكي لك على العصبان، عصبان نفس les ingrédients تاع العصبان. اما في عود علوش، ما في عود علوش تحط دجاج ولا سكالوب ولا اللي تحب. ما تاكلش حتى الكبده؟ كنت ناكل شوية، توا جملة وتفصيلا. فما partie في الكبده ديما اللي يذبح بقى كي يحل الكبده يقصها وياكلها هني. الكبده ربي معاه. الكبده هذه عادة موجودة، فما partie من الكبده تتاكل نيه. تتاكل نيه، ما هي شنو روح، ما فيها شيء. شيف قيس، سلام عليك. سلام شيف قيس، شنو احوالك؟ الحمد لله ça va. شو عامل؟ انا كملنا كل شيء. عشية حاضر؟ العشية حاضر. نهزوا معايا من اليوم باش غدوه نبدا امورك هانيه. نبدا ناكل مع العباد على الاقل، ما نبداش قاعدة نتفرج في الناس اللي تاكل وانا قاعدة. donc merci سي الزين، كان عندك اضافه اخيرة تحب تقولها لدار العز، تحب تقولها للمشاهدي كارتاج بلوس؟ نقول لكم ان شاء الله عيدكم مبروك، وكل عام وانتم حين بخير، وما تنساوش صله الرحم باش تزوروا والديكم وعائلتكم، وما تنساوش الصدقة نتاع العلوش بربي، ما تنساوش، ما يصيرش هاكا باش العملية تم. اختار يا جيجو يا فخذ، خرجوا لله، مش لازم حتى نقيسوه بالربع والنص. جيجو ما هي اربع. يا سيدي يا سيدي وتصدق، كبر قلبك واختار احسن حاجة في العلوش واعطيها بالحق. ولا وحتى فما ناس، سامحني باش نقول لك زاد معلومة اخرى، ما قلت ديما نقول لك فما نوعية ما يحبش العلوش، ما ياكلش العلوش، يعمل يخرجوا كيما هو كامل يعطيه للعائلة فقيرة. اي يصدق بيه كله. اما هو راهو ذبيحة لازم، خاطر فما اللي يشري علوش يقول يذبحوه، اما راهو تذبحوا في دارك حاجة لازم، وبعد تصدق واعطي امور هكا ولا لا. البلاصات برشا ما يطلعوش العلوش، ما يقدروش. فهمتك. للضرورة الجغرافية معناتها هو ما ينجمش، فهمتي، ولي يصدق بك كيما هو هكا. والنية نيه، انما الاعمال بالنيات.